شايفين بقى الطعامة بتتاكل كده اكل يعني اهي. اتفضلوا. حلو قوي. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا دلوقتي في موسم البطاطا الحلوة على دخول الشتاء. هنعمل بيها طبعا، عايزين نستغل بقى البطاطا دي، في ناس كتير ما بتاكلهاش وفي ناس مش عارفين يعملوا بيها ايه. احنا دلوقتي هنعمل بيها حاجة لذيذة جدا وحلوة قوي قوي، هتعجبك وهتعجب اولادك. انا جبت بطاطاية، عايزة تحط 2 لازم تكتري المقادير اللي تضاعفي المقادير اللي انا هقولك عليها. جبت بطاطايه وقشرت، غسلتها وقشرتها وحطيتها على وهسلقها. وبعد ما هسلقها هنشوف بقى هنعمل الخطوه اللي جايه ايه. ودلوقتي بعد ما استوت البطاطا اهي، هحطها في البروسيسور او احطها في الخلاط او اي حاجه. وهحط عليها، انا حطيت بطاطايه، فالبطاطا البطاطايه هتاخد كوبايه الا ربع لبن. احط لها كوبايه الا ربع، لا ايه موضوع حكايه اللخبطه دي، لبن. وهحط لها كمان واحده، نسيت اجيبها، واحده كريم كراميل كريم كراميل اهي. اهو كيس اهو. وهضرب، وعايزه تحطي بقى سكر حطي، انا هعتمد على الكريم، السكر بتاع الكريمه وعلى سكر البطاطا عشان احنا ما بنحبش حاجه مسكره. وبعدين انا مش عامله كميه كبيره، انا عامله كميه صغيره خالص. اهي اتضربت اهي. وبعد ما هضربها اهو احطها في الحله، وبعدين احطها على النار تاخد لها غلوتين، ونرجع نشوف هنعمل ايه تاني. انا خدت كيس الكريم كراميل اللي هو ده كيس الكراميل، وحطيته في قلب قالب اللي هو ده. لو انت عايز تحطيه في صينيه او اي حاجه حطيه، انا حطيته في قالب زي ده. ودهنت الحروف بتاعته اللي هي دي كده، الحروف دي بالزيت عشان لما تيجي تطلعيها ما تبقاش لازقه. والبطاطا والكراميل وبودره الكراميل غليوا او مش غليوا يعني سخنوا، وهدلقها في قلب القالب، وهسيبها لما تبرد، وبعدين هدخلها التلاجة. اهو كده بعد ما حطيت الكراميل والبطاطا في القالب وظبطتهم، دلوقتي احطها في التلاجة وهتاخد حوالي 6 7 ساعات. ممكن تستخدمها تاني يوم يبقى احسن عشان تكون مسكت كويس حسب التلاجة بتاعتك وانها بتجمد قد ايه. انت بقي بصي عليها، لو لقيتيها جمدت كويس يبقى خلاص هي كده جمدت واستخدميها. شايفين بقى القمرايه اللي طالعه دي اهي، دي بقى اللي انا عملتها. قعدت على فكره في التلاجة حوالي 4 ساعات، بس بقى مش يعني جميلة جدا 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 لحد آخر الدنيا جدا. عايزاكم تجربوها وتدوقوها، ويا ريت بقى تقولوا لي يعني انتوا لما عملتوها عجبتكم ولا لا. روعة يا جماعة. وبعدين بقى فيها قيمة غذائية عالية جدا، فيها اللبن وفيها البطاطا وفيها الكراميل. انا ما حطيتش سكر، لان السكر بتاع البطاطا كان مسكر جدا، هي البطاطا كانت مسكرة يعني، والبودرة الكراميل والكراميل نفسه كانوا مسكرين، فما حطيتش سكر، وسكرها جميل قوي قوي قوي. يا رب تعجبكم. شكرا.